الخوت، واحد السلام عليكم. واخيرا الماتش ديال مصر وجنوب افريقيا تسالى بفوز المنتخب المصري ب1-0، مقابله اللي دامت 102 ديال الدقائق. بصراحة وحسينا بحال كانوا اشواط اضافية ماشي غير ماتش عادي. المنتخب المصري لعب الشوط الثاني كله ب10 اللعابه، كانت استماته كبيرة من الدفاع المصري. بصراحة عندهم واحد المدافع سميتو ياسير، واحد حمدي، وخصوصا الحارس الشناوي، داروا تدخلات ولا اروع. كان عليهم ضغط كبير وكبير بزاف من جنوب افريقيا اللي بغاو يستغلوا العدد النقصي ديال مصر، انما بصراحة كانوا كيتقاتلوا المصريين، دافعوا يعني بقتاليه. الحارس دار تدخلات كما كتسمى انتحارية، تبارك الله عليهم، جابوا 3 ديال النقاط مع انهم كانوا ناقصين عدديا. فرحت ليهم بصراحة من كل قلبي، وان شاء الله نشوفوهم في الادوار المقبلة بنفس التالق. هادشي اللي عندي ما نقول لكم، وتبارك الله عليهم وتهلاو.